بسرعة. سبوا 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 وانا نهدر، سبوا وانا نهدر، سبوا وانا نهدر، وخلونا البلاد في بلاصتها وخلونا الديانات في بلاصتها، وروحوا تعطوني ونعطيكم. ما نشوفش كي نبدا نهضر، ما نشوفش كاع في les commentaires، ما نشوف في حتى واحد يحبسني. حنا عايشين هاك وانت تجي تقلبها لي تقولي لا لا هاك بالسيف. اش دخلني فيك انا تو تسكن؟ اش دخلني فيك انايا؟ انايا نعرف باللي انا عندي الحريه في بلادي، انت واش دخلك؟ نتايا وتسكن في دوارك ما عندكش الحريه، انا ماشي مشكلتي. كل واحد ترجعونا عنصريين، الله يسهل. تحبوا تلعبوها، تحبوا تتقودوا بزاف، تحبوا حرية العطايا درتها نتايا هي النقش، درتها انايا. حرية العطايا ها درتها نتايا. وشكون اللي عيعطي؟ ياك نتايا ماميدو، حنا مالنا؟ انت والشيخ نانو، انا مالي؟ العطايا دارت ليك دارت ليا. يلا نجي اصلا ما نحنش كيس ما نبرد قلبي. ها انت يا عطاي، تا درت العطايا وانا مالي. bonjour ديزاد، تا درت عطاي، انت اصلا كنت مخلي عطاي حاكم لك بلادك وانا مالي. انا واش دخلني؟ تجي تحل في فمك انا عندي. انا كنت صغيره، انت كي كنت مخلي عطاي السعيد بوتفليقه يحاكم لك بلاد complet. انا كنت mineure، كان في عمري 10 سنين وانا مالي. ها انت درت العطايا، انت نحيها، انا واش دخلني؟ انت درتها، انت السبه، انت درتها نحيها، ما تجيش عندي. نتوما ما تحشموش وتلعبوها، وانا نهضر ما نسمع بحتى واحد، واللي يقول لي ما تهضريش ولا ما على بالي بحتى واحد. تحبوا تتنوفقوا بزاف، ميرسي باب. تحبوا غير تتنوفقوا عندي انايا. انا راني عايشه حياتي، كي يقول لي عطايا وهادي العطايا هو عطاي، شي انا. هما داروا كلش كيما داروا اللي قبل، اللي هو دار العطايا، انا ما عندي ما دخلني فيه. تجي تعايرني نديفوندي على روحي. فريد ميرسي. صباح النور. ميرسي باب. قعدت نسب انا خارجة نشري، اصلا ما سبيتش، هذا وين سبيت قلت العطايا من صباح ال live ما سبيتش. كتب لي العطايا، حبيت نفهمو برك بلي هو اللي دارها، انت اللي سينيت عليها، ماشي انت اللي درتها والله ما تكون. فاقو ها هذيك وقولها لاختك ويماك. جزائريين متبريين من امثالك، ماشي مني انا. bonjour نيدي زاد، انا تاني كني خارجه نشري. سقسيني سقسيني سقسيني، انتي ما ترقديش، ما تسالنيش، تسالنيش، انت ما تحسوا في نفسك شغل الله يسترنا، ضل تعس وانت يا لا راسه. انا ما نرقدش parce que انا ما نديش لا راسه. تا نوض خلي رحمة ربي تدخل لك لهاديك الدار، وخرج هذاك الفراش ونوض تخدم، راك انت اللي بهدلتنا مع الاوروبيين. لالاك الحراقة دوك تشوفها كيفاش تلبس السروال وتروح تخدم، فهمتني؟ لالاك ماشي تاكل على التيك توك، لالاك لالاك، ما تطلبش على فرنسا. لالاك لالاك لالاك، تروح تخدم، من الخدمة تروح la police، من la police تروح عندها الصوالح. La police تشكي ب les menaces تاعكم بكلش، يدو كلش ال compte. هما قالوا تجيبي لنا كلش، سلك ينحولك récépissé اللي عطاوها لك. Déjà نتايا راك على شعاع. انا قلت ولاد بلادي ولاد بلادي، ولكن انتم ما حبيتوش تحشموا يا messieurs. عندك بنت بلادك قحبة متزوجة مع قاوري، هي متزوجة مع قاوري، كانت تطلع معايا وتحكي معايا وتقصر معايا، متزوجة مع قاوري، وقالت لك علاه دخلتي للمسيحية، وهي متزوجة مع قاوري، هي عايشة مع قاوري ماشي مختن. ياك نتوما اللي راكم تهضروا كاع فيكم العيب، سلكوها مال مع الدولة الفرنسية. ياك نتوما amende تخافوا منه، تاع transport تخافوا منه، حاشا اللي ما يستاهلش. Transport ما نبلوكيش، عندي معاهم حسابات، تصفية الحسابات نصفيه. دخلوا في روحهم منافقين، هما الدين تاعها دين الاسلام. انا ربي عطاني ديانات، شكون قال لك انا نكره الاسلام؟ شفتني انا ما نحب الاسلام، نحبكمش نتوما كمسلمين. C'est tout c'est tout. شكون قال لك انا نكره القران؟ انا نحب القران، انتوما ما ديروش واش قال القران. خير خطأ تواب، ما ناش نشوفو فيها. حبينا ما حبيتوش خلاص، انا خرجنا من المله خلاص. نتوما كما زوج بتروحوا لجهنم، كما زوج ربي ما يقبلكش التوبه. واش راكم تحوسوا عندي؟ راني خرجت من المله، واش راكم ديروا عندي؟ انا كنت على شعره، ربي عطاني ديانات خير اللي نحب، وما انزل من الانجيل والتوراة والقران، اقسم بالله وكتبه ورسله. ايو ربي عطاني رسل وعطاني كتب، ما تسنيش. هو عطاني ديانات وقال لي خيري. يا ربي راهو يشوف بلي انا عشت معكم في الدين الاسلام، شفتكم ديروا العجب. انا كي زدت وخلقت قلقت كبرت حليت عيني لقيتكم ديروا العجب، يعني ربي راه عادرني، ربي عادرني. وكل مسؤول وكل راعي مسؤول عن رعايته. نتوما اللي كبار عليا، نتوما مسؤولين باش نجي انا. ارواح ارواح، عندكم وقت ما تهضروا غير la drogue. ارواح ارواح، اختك دار باش تجيب لك la drogue. ماميدو زبي نمي شي بركة ما طيح وليد القحبة. مشي امشي وليد القحبة، طيح لي ليا وصاحبك يضل ياخذ فيك، طيح لي ليا وتاكلوا لك وترقد تخلي صاحبك ياخذك وتجي طيح لي ليا. شفتكم بعيني شي قود مشي قود. انا شفت راجل انك في راجل قدام عيني مشي تعطي مشي انك امك وانك الراسه تاعك بهدلتونا بالجناز. شك تقود اش راك تقود، تضربوا لك تضربوا للاخر تولي تعطي. انا لا حليتها ما تجي عليا. شوف انت اللي بقلاويك والدار، شوف انت اللي عند ربي اقلاويك والاخر والدار ترقد غير بحبه تيحكمك المانك. لالا كي لا كلات la drogue ولا دارت اي تخدم وانتم تهضروا غير على الزطله و la drogue تشريها بدراهمي. لالاك لالاك ماشي كي يحكمها ال manque، ما عندها لا خدمه لا الزمه لا شهريه ويحكمها ال manque تولي تعطي وتمت فيها في toilette publique لصاحبها وتتعاشقوا وتتباوسوا كيما النساء وتقول له عمري شفتكم بعيني ما عندك ما تقود. مانيش نهضر على المخنثين اللي خارجينها طاي طاي، راني نهضر على اللي في النهار يكون قوي يديرو في النهار وفي الليل يولي après minuit ويولي سوسو. ونهضرها لكم direct ما على بالي بحتى واحد. جايين تقودوا وتحاسبوا في الناس. حاسب راجل اللي يعطي، راجل كيما انت يعطي، لا ما تحاسبوش اقتلوه في الدين الاسلامي ياك حلال. تقحبنوا عليا انايا. سمعونا راسي خماج معاكم، مانيش نجمع، مانيش نجمع، ما تلعبهاش انت، ما تجمعش، مانيش نجمع. شكون قالك انت راني نجمع؟ شميتها تسمى انت فيك الريحة. علاه نضريت؟ كي انت راجل علاه نضريت؟ انتيا علاه نضريت؟ انتيا علاه نضريت؟ انت علاه نضريت؟ اما رجالك هنا ما نضروش، انتيا علاه نضريت؟ اخر مرة نطيح لكم فيها. انتيا علاه نضريت؟ انتيا علاه ضرك قاعك؟ كي انت ما تعطيش علاه راك تهدر؟ واش دخلك؟ راني كمك parce que انت فيك ريحة العطايا. يبا كي نتقتك انت عطاي. شفت كيفاش نتقكم؟ انا نتقكم، انايا نخرب لك في الوتر الحساس، طب طب طق طب طب طق يا النقش. انا بلا ما تفيق انت لعمرك بينت لك عيبك قدام الناس. شفتني المرأة ماشي ناقصة عقل. اخر مرة نطيح المرأة تقعدك برك ما عندهاش زب. ارواح شنيكم ماكم شي نتقتك انا يا وليد القحبة، نتقك ونتق 100 واحد كيما انت. ميرسي. نتقكم بينك باللي عطاي ويشوفوك صحابك جايين تحسبوا فيا انايا. هيا فالنهار تقعدوا مع الرجال، تقعدوا معاهم في القهاوي وتتخلعونا وانت يا دار تمت فيها. مشي امشي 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 امشي. راكم تبعثوا لي في ال privé، واحد يقول لي لحسي لي لحس لك رجليك، واحد يقول لي هادي، واحد يقول لي هادي. امشي امشي، ما حبيتش نديركم برك واش حبيتو، ما صبتونيش معفونه كيما نتوما، والاخرين يديروا لكم واش حبيتو ما تسبوهمش. تحبوا النفاق، واحد يقول لي شيكورتي، واحد يقول لي ديري لي، واحد يقول لي ديري لي. امشي تعيفه وامشي امشي امشي قود حاشا الرجال. زيدوا خلطوا فيا حاشا الرجال. تروح تجمع زنانة وتدخل مرتك تجي عندي انايا، ها تحسب فيا. دوكا سبو. ميرسي. ها الاسلام تما ماكم دايرين والو من الاسلام. الشعر هكا هكا هكا، الربع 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 من الاسلام ماكمش دايرينو. التخنث كاين، العطايا كاين، ها تصلوا نهار ما سكتي انت يا oui انت يا alors انتم القحاب نتاعكم، القحاب ونقوشه. شوفي جميع واحد يهدر قحبه ونقش. وليد الفاميليا راهو ساكت على عيني وراسي، وبنت فاميليا راهي ساكته باش تجي تحبي تبيني روحك، تحبوا تنحوا العيب. شتي كيفاش تنطقوا؟ انا ما فياش هذاك الشيء، انسان ما فياش هذاك الشيء. علاه تاكلني كلاته كيما العطاي الاخر. نحو ديزاد، نحو ديزاد ونحو العلامات. نحو نتوما اللي ما تشرفوش الجزائر، ماشي انا. نتوما اللي ما تشرفوش الجزائر، كارهه منكم الدولة وكارهه منكم الدولة وكارهه تاهي تتسقم، هي تتسقم والو. حتى تاني قالت لك اعطي، ما قالت لكش اعطي، انت حبيت تعطي. اعوذ بالله اعوذ بالله. اخر مرة نطيح الشبع دوكا نبرد قلبي ونروح. فهمتوا؟ الجزائريين كاع يحبوني هنا يحبوني الحراقه ويحبوني. انا ما نجوش على الحراقه ولاد بلادي مع التراكه وهادي. سلامتك اسلامتك. شفتوهم كيف يديروا لي ولاد بلادي في بارباز ويديروا لي. انا ما نروحش عند وليد بلادي، كي نوصل عنده نولي نهضر باللهجة. انا خاطيني السواره والتراكه، فهمتي؟ انا لا مديتها الجزائري. قودي يا روحوا تقودوا تلعبوها تحبوها بغير انايا. تخليش روحك. اعوذ بالله، كي اعوذ بالله ما تجيش من البلاد وتطلقي هنايا. اخر مرة نطيح، اخر مرة الشيطانه وانتي الكلبة ظلوا تجيب كي جابك من البلاد ودرتي عليه oui مسلمة مسلمة. كي خدعتي الاسلام وخدعتي فاميلتك ودرتي تندبوا روحكم وتخبشوا روحكم وتعيطوا la police. لا لا انتم هكا كنتي. لا لا. مهما تعيي تصلي وتروحي للبيت ربي ما يقبلكش، ربي ما يقبلكش، ما يقبلكش. ربي قال لك ما تطيعيش راجلك ما تدخليش الجنة. انا حافظة، انا حافظة، نعرف الاسلام، فهمتي؟ نعرف ونأمن بربي. كل مسيحية وكيفاه، انا ما يسالني حتى مسيحي كيفاه نكون. انا هذه هي المسيحية تاعي. كي تعيي تصلي زينة، خليني تعيي تصلي وتعيي ديري، ما يقبلكش ربي التوبة. هذيك اللي قاعدة تقحب وتروح تتوب تتزوج يقبلها ربي التوبة. انت يا بالذات والصفات اللي تعاهديه هكا، تعاهديه في الجزائر. اقسم لك بالله قدام الامام ما نخدعك، والله تالت ما نخدعك ونرفد معاك الهم ونرفد معاك. كي تجي لهنايا تقف وليدك يقف 3 سنين اطلقيه. انت يا ربي يغفر لك اللي حلفتي على كتاب الله، يدك على يد الامام راه يغفر لك ربي. تيا جاية عندي اعوذ بالله قحاب، ما دير ماشي دايرين الخير في ولاد بلادكم ديروا فيا، تلعبوهاش قدامهم تحبوهم، راكم ياخذوا فيكم غير التراك. راح قودي، راح انا كاع ما نسمعش بيكم، انا كاع ما على باليش بيكم. انا نسب غير العطايين والقحاب ولاد بلادي. انا وليد بلادي كي يضربني ما نرجعلوش، وبنت بلادي كي تضربني ما نرجعلهاش لو كانت تكون كبيرة عليا غير بنهار، فهمتي؟ نتحداك انا يجي حراق ولا يضربني يسرقني وما نروحش نشكي به. عندكم ما دخل اسقتو انتيا تاع اعوذ بالله، خليه هو يطيح لي، تخليش روحك. شحال من خاطر نقول لكم كي يكونوا يطيحوا لي رجال تيا ما تدخليش روحك، خليه يطيح لي. بصح كان يلقاني برا يهضر معايا، لمي غير تي رجليك. نحبسو التطياح باش نولو نهضرو مليح. تخليش روحك. اولاد بلادي الجزائريين الفري هادوك تاجوا على الراس، بصح نتايا اللي تعطيو انا كاع ما نسمعش فيكم. انا كاع راكم تضربوا تحضروا في ولاد بلادكم هنا رجال، تلقى ما يخصي يخدم تقول داير بلا drogue، ياك هكا تقولوا راهم يديروا بلا drogue. بنت صاحبك، بنات صحابكم، بنات هنا اللي زايدين هنا كاع هضرتو فيهم، ياك هكا ولا ماشي هكايا؟ جيت تمسخر بيا انايا، تهضر في مرت صاحبك، ضلوا دايرين جمايع القهاوي هنا على بعضاكم بعض. ها تحرشوا ميرسي، تحرشوا على ولاد بلادكم في الخدمة، وحده تحرش على بنت بلادها ينحوا لها ولادها، من بعد تقولي لي مسلمين مسلمين. قودي عليا انا كاع ما على باليش بيكم، انا حنشري الدخان. حاشا اخر مرة كنا حنشكي انايا، انا من بعد الخدمة la police، فهمتي؟ من بعد الخدمة ندي كواغطي وندي الاخر ونروح la police. التهديدات و les menaces واش راكم دايرين و les lives هادو. انا علاش دوكا نتقتك؟ انا علاش راني زعما هكا باش تنطقوا؟ انا intelligente بالعاني بعد تسبني يا اللي راك تدي في لالاسه دوك نضربك باموت. امس قلت لكم حشموا ما حبيتوش تخطوني. اي بعدوك تشوف اش معناتها تتدخل في الدين تاع الانسان، حراق ولا ماشي حراق؟ يقولوا لك انت عايش عندنا وتهدر على الدين. ها يا روح اخسر واش اللي خدمتهم كامل وش درت كامل والخدمة تاعك وهذه انتريور تاعي عطاي انت بروحك، ياك انت يا عطاي. اللي يهضروا غير عندهم récépissé، اللي عندهم récépissé تاع العام هذا ما كان بلاك يدخل زعما واحد عنده هادو عندهم résidence والجنسيه ما يهضروش. هذا اللي عنده récépissé ويحل في فمو parce que مازال دوكا كي تهرب عليا القاوريه لا يراوي الحسن دوكا دوكا خلاص هذا ناضت طيب لها قهوة. دوكا كي تروح له وتخلي له الدراري وهذه تما كنشوفوه. تما كنشوفو est-ce que يقعد في نفس الهضرة ولا يجي عندي. ناس خير. صباح ربي يفتح يرزق الناس صحة الخدمة. انا بالله فمي. شوف كي قلت لهم la police مديروش شي commentaire، يخافوا من الدولة الفرنسية، يخافوا يموتوا من الدولة الفرنسية، يموتوا يخافوا يموت، تنحي له قلبه وتنحي له شكواغط، من بعد يجي يموت. كان يموت هي normal، وكان يحبطوه للبلاد هي ما فيها والو، بصح يموت يدافع، يموت على الكواغط أكثر من الدين. ها ومن بعد يجي يقول لي لا لا يا وليتي تبعتي دينك، يا وانت راك بايعو، ماشي راك بايعو طول الارض، انت يا راك بايعو طول الارض. انا au moins راني léger، مانيش في اللور. انا au moins نامن بربي ونحترم القران ونامن بالرسول ونصلي على النبي وهذه OK. انا au moins مسيحية، ولكن المسيحية كيما نحب انا ندير la croix كيما نحب انا. انا ما عنديش مشكل مع الاسلام، وانا جميع واحد انا من المسيح ولا ما يتدخلش فيا كيف نكون. انا كي دخلت الكنيسة واعلنت المسيحية تاعي قلت لهم انا ما عنديش مشكل مع الله. قال لك oui تقعدي تعبدي مولاك كيما تحبي، وهاي صليتي مازالت عندي. انا نكرهكم انتوما كمسلمين على فعايلكم. بكيت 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 parce que 29 سنة وانا مسلمة، بصح نتوما كمسلمين ما واش ديروا مع الاسلام؟ عندي شكوك، نتبع، نبحث، نزيد نقرا، نزيد نتعلم ونشوف، نزيد نشوف المسيح est-ce que كيفاه دايرين، كيفاه مع الدين تاعهم، est-ce que نسفري معاهم كيما سفريت معاكم، est-ce que راح يصرالي، فهمتوا؟ تحية الاسلام. من بعد انا نقرر est-ce que نكون مسيحية ولا نكون مسلمة. كوا غطحتوني يماك رفا، اسمع يماك، اسمع يماك مع الصباح، روح نيكم ماك، نزيد نعاودها لك، نحرق الحتون تاع يمات يماك، تغتصبوا تنيكو تضربونا، من بعد تقولونا بالكواغط عندي les fiches de paie نخدم عندي يهودي، نيكم ماك، امشي شي نيكم ماك، نخدم عندي يهودي اللي لهنايا نتايا تقود له وتقول تحيا فلسطين يا النقش، اللي انت تخدم عنده وتقول تحيا فلسطين يا وليد القحبه. انا ماشي منافقه نيكم ماك، تا على بالي راح ديروا لي عفسه وهادي، بصح نيكم ماتكم ما نولي كيما تحبوا نتوما، كيما نحب انا. بكري كنت كيما تحبوا نتوما، دوكا والو. خويا ما نستعرفش به، انا فاميلتي ما يحبوش، قلت لهم قوده، فهمتوني ولا لا؟ لا انا.